اما هذوك اللي ردونا عياشه وعبيد واللي تابعين جلاله بن نافخ وما عارفين حتى شنو واقع وغير مزطمين، نقول لهم انا الله يهديكم اخوتنا، راكم خوتنا وحبابنا. ما يجيوش مسخين ويخرمدونا، خرودوكم على بلادكم، راهم يزطموكم وراه تشبك ويسمحوا فيكم ويرجعوا للور. ما تبقاوش تثيقوا، ما تبقاوش تثيقوا، ما تبقاوش تثيقوا لا بفيديوهات لا والو، راه كلشي مفبرك، خصوصا ديك الصحيفة الفاسدة الجزائرية ديال الرصد. ما تبقاوش تثيقوا بهدرتهم. هادشي اللي غادي نقول لكم انا خوتي من هنايا. علاش الناس هنايا ما حمدش الله، باغيين ينوضوها وربي كبير صحة. والمشكلة الكبيرة، المشكل الكبير هي انهم ما عايشينش سنة في هاد الارض، ما عايشينش فيها، كينوضوا بلا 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 بزاف على هاد الشيء هذا. خصناش حنا اللهم لك الحمد. تحدى اي واحد يقول لك البلاد ماشي زينة، اللي جا كيبقى حل فمو فيها. سيدنا ما خلى ما دار. كاينين الشفاره، طالبوا بهم، طالبوا بالمحاسبه ديالهم، ماشي مشكل. باش تقولوا لنا نسقطوا النظام والحراك والجمهوريه، ما الجمهورية هذيك راها لا علاقة. اجي نقول لكم هاد الريافه دابا اللي كيهضروا كيحلوا فمهم، حنايا بلاتي ما غاديين شي كاع، حنا ولادنا نخليوهم بلا فطور. وريني اش كيديروا في حياتهم، شنو عمرهم داروا غير التبزنيز، بيعوا الهاش الغبرة، الا كاين شي حريق شي حراقه يحرقوهم شي عوازه، ال contrebande، شي ماروخه، شي حمير د المازوت، شي حاجة بحال هكا. هذه هي حرفتهم. هادو اللي كيقول لك التهميش، هاد الريافه، ونهضروا على الجهة هاد الريف بالخصوص، ديك المنطقة الحسيمه وهذه وهذه ونواحي ديالها، اللي كيهضر لك وريني شي ريفي تماك اغلبية ديالهم، وريني شي واحد تالي فيهم عنده R plus 2 ساكن غير بوحدو، كيقول لك الازمة. منين هاد الازمة هاد؟ ها المخير فيكم عايش في الالمان، عنده عائلته في الالمان، ما بغيتو لا تخدموا ولا تقراو ولا والو، باغيين تهاجروا، باغيين تبيعوا الهاش، بليتو النص الكبير ديال الشعب وديال الشباب، بليتو نتوما بالمخدرات، المخدرات الصلبة. فين ما نسمعوا شي مروج كدا هذا شي بارون المخدرات الحسيمه، شنو يلا علاش؟ حيت قطعوا عليكم، حيت ساعة ساعة ولينا كنسمعوا دابا السكانير فضحكم، حجز كمية 40 طن المخدرات، حجز كدا حجز كدا حجز كدا، ها زمتوكم، قطعوا عليكم المازوت ديال بوتفليقه ما بقاش كيدخل، سالاو معاكم، ماروحه زولوها لكم، ولا اعاصير وسيمون ال périmé، كنتو قاتلين عباد الله غير بال périmé. الا كان شي concert راه غير بديك المواد المنتهية الصلاحية ديالها باش قاتلين عباد الله والامه ديالها ومركبين فيها السرطان. باش زعما حسابكم شي حاجة؟ لا ما كاينش. وكتهضروا على الحقوق الناس. اجيو تشوفوا الناس في الداخل وفي المدن، اللي تشوفوا الناس اللي جالسين في بيت وكوزينه 16 عائلة، نتوما الجار ما كتحملوش يسكن معاكم. كتهضروا على الحقوق والمطالب، كتعرفوا شي مطالب نتوما وكتعرفوا شي حق، ها نتوما عنصريين. مالكم ماشي عنصريين؟ البوليس جا عندكم، طلع عندكم في امزورن، بغاو يكريو تماك باش يستقروا ويسكنوا وليداتهم، حرام. واش كرا لهم شي واحد؟ حرام. يلا زعما شنو نتوما يهود، نتوما مسلمين، حاشا لله، بزاف عليكم تتكونوا مسلمين. وتزيدوا تهضروا ويجي شي يجيب القزيز يحل فمو، ويجي الزفزافي ويحل فمو، غير خاص، غير مرتزقة، غير اوباش، غير مكريين، مكريين ومخلصين. يا مالكم شنو؟ الملك مالك عاش الملك، بالسيف على دين امكم، بغيتو ولا كرهتو. يا مالكم؟ يلا قولوا اللي بغيتو، عياشه ردونا عبيد، ردونا اللي بغيتو، احسن من دين امكم. المهم رجال عليكم بنفسنا، ما عطالينش على شي مسلم عادي يشوف معانا ولا يدير لنا ولا يريقل لنا ولا يصوب لنا. وانا غير باش نقول لك المهم الله يعاونكم. هاد الناس هادو والله الا باغيين فيكم الخدمة اخوتي، نتوما راكم ما عايقينش، والله ما عايقين. اسيروا غير جوجل، دخلوا غير لجوجل وديروا مخطط تقسيم المغرب، مخطط تقسيم المغرب لاربع جهات، وسمعوا التصاريح ديال الناس خارج المغرب ومن مصادر موثوقه. والله الا بالله العظيم. وحنايا حنا الناس غادية كاين الحمير راخيين ودنيهم وتابعينهم. هاو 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 هاو. شنو هادشي هذا؟ راه هادشي هذا راه هادشي راه صبح عليه الصباح. بعدو غير منا حنايا، حنا بعدو غير منا، عطيونا الاتساع. حنا عاش الملك بكم ولا بلا بكم، وعاش المغرب، عاش المغرب، الله الوطن الملك. اللي بغى بغى واللي ما بغاش ينطح راسو مع الحيط. وانا كنقولها ونولي نقولها ونتحدى هادو اللي كيبلانيو عليكم، كيحلوا فمهم، فهمتي؟ كيحلوا فمهم عليكم، يجيو عندكم لهاد الحراك، يجيو يتضامنوا معاكم من تماك، ماشي غير بالشفاوي والفيديوهات ويربحوا المشاهدات على ظهر الخبور، او مني كتشبك كيرجعوا للور كيهربوا. ايوا هادشي اللي كاين. راكم ما خليتو ما قلتو ما قلتو ما قلتو عبيد، ما قلتو عياشه، وقولوا حمير، وقولوا اللي بغيتوها البزنازه. هادشي اللي كاين، قولوا اللي بغيتو. المهم عاش الملك، الله الوطن الملك. يا الله موتوا. والله هاد الارض هادي ما تاديوها المسخين الحتاله الحتاله. سيروا رجعوا، سيروا لالمانيا تقداو الدي. سيروا سيروا ديروا الفوضى تماك، سيروا نشوفوكم واش ديروها تماك ولا لا. سير سيروا لوحوا لهم هما الفيديوهات، لوحوا الفيديوهات، لوحوا الفيديوهات. ايوا الشكوى بكم الله في هاد العواشر. هادشي ما غادي نقول لكم، الشكوى بكم الله. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، الله يحفظ هاد البلاد من الامثال ديالكم ومن النماذج بحالكم. انا نحشم والله تنحشم بالله العلي العظيم نسميكم نتوما مغاربه، الله يمرضى بالله العلي العظيم. راهم غالطين اللي كيجيب لهم بالهم راكم نتوما مغاربه، نتوما راكم غير خاص، نتوما غير بوزبال، ها مرتزقه. الله يرحمك ابا حسن، هذا ما نقول لكم، الله يرحمك ابا حسن.